الملعب الوحيد في المدينه، c'est dommage. الجماعة الحضرية كتخص الفرق، ولكن كاين حين كننزلوا نلعبوا كنا كنلقاو صعوبات، هو اقفال الملعب، اقفال الملعب. نتوما كنتو كتلعبوا فيه؟ طبعا، حنا تاسسنا ملعب سيدي رومان، كنا كنلعبوا فيه، كندربوا فيه. شي حنا وفريق اسمه كان الثابت، كان دائما كدير في الاستقلال من دابا، دائما فريق كتلعب تما. ولكن حنا جا المكتب جديد، كنقولوا شي المغرب التطواني، بس تما شحال. المغرب التطواني؟ المغرب التطواني، لا، المغرب التطواني فريق المدينة وحنا كنعتزوا به، ولكن العقلية المسير للمغرب التطواني هو كالصول الملعب يبقى الفريق الاول وحده. فعلا حنا قالنا سيدي ماتش والتقفيل لان الملعب سيدي مقفوله. نتفاهموا شي بطريقة طريقه. الملعب ديال سيدي ترمل في حوزة من؟ الجماعة الحضاريه. الجماعة الحضاريه. مزيان. alors الجماعة الحضارية كيف كتعطي تطوان كانت كتعطيكم؟ كتعطينا. مزيان. ومازال كتعطينا. مزيان. كيفاش مازال كتعطينا؟ مازال عندنا رخصه، عندنا رخصه استعمال الملعب، عندي رخصه هذا 2012 2013. عندك رخصه من الجماعه؟ ايه. وما كتلعبش في التما؟ ما كنلعبش في التما. ما فهمتش. ولا نفهمك. فهم. لان العام الاول كنا لعبنا، كنا كنهبطوا، يعني حنا كنلعبوا الماتش في 2:30، وفريق المغرب التطواني شي فئة من الفئات ديالو كيساودوهم يدربوا، كيبقاو حتى 2:15، في 2:15 كيخرجوا من الملعب وكيزولوا الشبكه، كنسقوا حنايا واللعابه ديالنا كيوقفوا بعضهم كنركبوا الشبكه، وشنو باش نخسروا الماتش forfait. كيف خسرتوا نهضر المرتين، نهضر المرتين اذا كتقول لك طلع من قسم النخبه الثاني، وكيف واحد المقابلة ديالها وعندها الترخيص من الجامعة الحضرية منعوا من الدخول اليها، وقع تشابك بالايدي بين الرئيس السابق والرئيس المقيم، ومشاو وشدوا الطريق الدائريه وجا الامن واحد الفوضى كبيرة. ورغم هذا هذا الماتش كان عنده الفرد دائما على التطوان. واخا مزيان، خليني من هضره مارتي اللي هضروا على راسهم، راه هو. وحنا دابا لا، دابا انا باقي ما فهمتش، ما فهمتش السي عمر. الجماعة الحضارية كترخص التطوان وكترخص المغرب التطواني وطلبه تطوان والفراقي ديال تطوان، ياك؟ نعم. مزيان. راه يمكن انا الفهم ديالي شوية عندي شوية معنا راجل كبير ماشي. مزيان مزيان. دابا انت عندك ترخيص انك غتلعب في ملعب سيدي ترمل. نعم سيدي. وما كتلعبش فيه. وما كنلعبش فيه. والسبب واضح. علاش؟ علاش انت كتلعب خصك تضمن 3 points ديالك، ولا لعبتي كتخسر pénalité moins 1 point، حيت كتجي كتسيب السلاسل في الملعب. شكون اللي داير السلاسل في الملعب؟ المكتب المغرب التطواني. وعلاش المغرب التطواني غيديروا السلاسل في الملعب؟ وعمل لك دابا، عمل لك الناس ديالو، عمل لك السلاسل ما يدخل حد. surtout الحداد. حيد اخويا السلاسل. surtout الحداد حيد السلاسل، حنا حيدنا السلاسل ودخلنا. ايوا. حيت كتمشي تلعب كتسيب واحد الماتش amical الفئات الصغرى. ياك؟ هادشي تمشي الماتش، فاش يلعبوا كيلعبوا الماتش الوحدة. باش يخرجوا حتى ثلاثة، تينا عندك الماتش في ثلاثة. في ثلاثة كيبداو يزولوا الشبك ديالهم، تاع الشبك ديالهم كيدخلوا عليك الشبك ويزولوا لك أعمدة corner. إذا كان السوق ديالك سوق الشبكة ديالك. مزيان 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 هادشي. normalement نتوما ياك عندكم الترخيص، مع من خصكم تهضروا؟ مع الجماعة. مزيان. هضرتوا مع الرئيس الجماعة؟ هضرنا مع الجماعة. اش قال لكم؟ هذا منزلة بين منزلتين. شنو هي؟ والله منزلتين، لأن كيجي أخو كيقول له أنا فرقة المدينة ولا شي مستحيل. لا انتم ماشي فرقة المدينة. ولكن هو فرقة الأولية، أنا ما قلتش. لا شوف شوف غنتفاهموا. لا سي مزيان. المهم التطوانية فرقة المدينة نحترموها. حنا قلنا سمعت الساعة، حنا قلنا لرئيس البلدية وفي اجتماع مع الكاتب العام بالمغرب التطواني، اسيدي عطيهم الاولوية في التدريب وبغينا مازال نحترموه حنايا. مزيان. 100%. مزيان. ياك يعني هذا الفريق ديالنا. هادشي شي واحد ديالنا، باش شي واحد يقول هو الفريق ديالو، راه ديالو. تطوان كلها ديال تطوان، ديال تطوان. رغم هذا يا السيد كنصو حتى واحد ما بقى تما. رغم هذا بدا ديك يقول لك صافي اتفقتوا بداو، كانوا بداو كنمشي نعملوا برنامج تما، ولكن حين كنجيو نلعبوا كنلقاو المشكل، كتعيط بالتليفون لرئيس الحد، الحد راح كيشوف التليفون ديالو. ما يجاوبكش. ما يجاوبك. ايوا شو ما عرف عيط حتى ولا جاوبك. اجي حتى ولا لا، وحتى ولا جاوبك، لا ولا جاوبك باش يعمل هو. هو كيخصو يعيط له، يعيط الدراش يطيحوا السلاسل ويعمل شيء. ما عادش يبقى في حيره من امره، راه هو اللي مشى. ماشي حيره، راه خصنا نطبق القانون. كيفاش في حيره من امره؟ القانون. كاين وسائل الضغط، رئيس عام الملعب ولا حتى هو عامل السياسة، هذا واحد الجمهور، الملعب كيكون فيه الناس، وانا كيفاش نعمل هذا السيد هذا؟ يلا باش انا ندافع معاه. وش غيدير لكم نتوما؟ ما يدافعش معاكم؟ لا دابا يدافع هو ما يدافعش معانا نتوما. هي ولكن لا، ال faute فين ماشية؟ ماشي في الجماعه، ال faute هو رئيس خصو يبدل العقلية ديالو، لان هو مسير، يبقى مسير فقط. دابا يمشي بحال شي واحد اخر كيمشيو بحال واحد. الرئيس ديال المغرب التطواني يقول ولكن الناس يقول لك ما تهضرش معايا انا مالي، غادي نهضر معاه. شكون؟ لا نتفاهموا، شوف القانون، القانون ما فيهش عقليات. عندنا نتفاهموا انا وياك، القانون ما فيهش عقليات. القانون شنو فيه؟ فيه تطبيق القانون. شكون هو المسؤول؟ فلان فلان هو اللي خصو يلقى لي الحل. سالينا. نعطيوك انا الجماعة كيفاش تطبق القانون السي. غادي تجي عطيني ال programme ديال الماتشات ديالك، ياك نتوما عطيتو الاولوية للمغرب. عطينا ال programme ديال les entraînements، عطينا الماتشات فوقاش تلعبوا كذا كذا، ومن بعد على اساس داك الشيء غادي تصايبوا ال programme ديالكم. انا نقول لك هي وجي الملعب نعمل لك شخص، شنو تعمل لي؟ تعمل لي الحبس ولا انت رئيس تصرف، شنو تعمل؟ انا رئيس المغرب التطواني وخرجت لك عطيتك كلمة ومديت معاه ولا الحل في الفرقة ديالي وندخلو ونعمل هادشي، شنو تعمل لي انا رئيس؟ شد علي المحكمة. واش ما تعملش انا ما غاديش نجاوب، لان باش تحل المشكل العقلية المسيرين المغرب التطواني خصها تتغير، خصهم يتعاملوا مع الفرق، لان الفرق هذه هي المنبت ديالو وهو ما عندوش. بالعكس نتوما تكونوا الخزان ديالو. حنا خزان عطينا لهم 70 لعاب، عطيتهم 70 لاعب، 70 لاعب، وعملنا الشراكة مع المغرب التطواني وما زالت في ذمتهم 70,000 درهم، ما عملوش مع المغرب التطواني. عطيتهم 70 لاعب وما عطاوكم 70,000 درهم. عطاوكم الاول والثاني الحقيقة، ولكن الكسيد ما عندوش. حنا ما ماشي مشكل، حتى حنايا ما جبدناش حتى في التخيل المالي، حنا منا جبنا. علاش تكون العلاقة؟ باش تكون العلاقة جيدة. شنو هو المشكل دابا؟ اذا المشكل هو بغا يلعب بوحدو في ال terrain. صافي، هذا هو المشكل. خاصو ال terrain ما يلعب حتى شي واحد، ما يدخل له حتى شي واحد. وعاد فاجأنا حنا الاسبوع اللي فات بان صرح رئيس القضية الصحفية بان الكاف كتقول من المغرب التطواني ممنوع الدقن في الملعب، وانتم شفتوها. واش الكاف عندنا الصلاحية تقول هادشي؟ هادشي صح؟ الكاف ما لعبتش انا، والكاف تتحكم. كتجي كتشوف واش هذاك الماتش غيقدر يتلعب فيه مباراة في ال haut niveau. شي حاجة البارح واش تصيبها. اذا ماشي نغلطوا الجماعة باش نستعملوا المقال بان الكاف اسيدي ها الكاف هي اللي قالت، ولا الكاف مالها؟ واش قال لك انا باش هذا التمويه، هذه قضية التمويه. الكاف جات باش تعطي الملاحظات ديالها على هذاك الماتش، خصكم كذا، خصكم sécurité، خصكم الضوء، خصكم كذا، خصكم كذا، سالا الماتش واحد الله يعاونها. ولكن هذاك ارشيف باش غدو بعض في الجماعة، هذا سيدي كاش قتلي ودخل شي واحد انا بديت كندير شي غاشي نعملوا له وزيدوا القصة. رئيس الجماعة وقال لك رئيس الجماعة ودرت الجيش منه كيقول له الا مشيتي ولعب شي واحد جا حنا القسم الوطني الثاني، بينما الحسيمه كتلعب هو الثاني والقسم الوطني الثالث وكيدربوا فيه. ومشينا لعبنا مع رجال الحسيمه وشفنا برنامج رجال الحسيمه وشباب الحسيمه، كل واحد كيحترم البرنامج ديالو. وكذلك السيد كنشكروا القنيطره اللي قالنا مرحبا بكم انتم القنيطره. ولهذا كنقول انا المغرب التطواني باش ما نقولوش بان حنا كنحاربوا المغرب التطواني ديالنا جميعا، وشي تطوان وحده في المنطقة فنيدق ومضيق ومرتين وتطوان وبنقاليس. ولكن المشكل اللي عندنا حنايا مع المسيرين بالمغرب التطواني اللي كنصو يبدل العقلية ديالو والعلاقة ديالو يرجع، لان العلاقة ديالو دابا سيئه مع جميع الفرق الموجودة. خصو يعيد النظر، وحنا مستعدين عندنا منذ للجميع النهوض بالرياضة. وحاجه اخرى، حنا ما كنطلبوش نلعبوا في الملعب هذا، قلنا انا باش عملنا ملعب اخر ونمشيو له لك السنة اش علينا. تيطوان ما كاين فيها والو حتى terrain. 22 عملوه اسبانيول وحنا باقيين نكملوا، باقي نقولوا هاد الكلمة دي ما بغاتش تزول. قلنا حتى الرئيس عملنا شي ملعب، واش نقولوا ملعب وحيد نعملوه الاسبان. ودابا حنا الكلمة هذه مازال وحنا ماشيين. كان واحد الملعب السقف تا ولا توقف، تعطات فيه الشركة مع المغرب التطواني عاود. اذا حنايا خاصنا نتعاملوا مع مؤسسة منتخبه او وزارة وصية، ولكن نبقاو تحت الرحمة الاخر. حنا ما كان عينو كنقسموا الثاني كلها. واخا، شحال ماذا تمثل هاد 19 مليون عندكم في الميزانية ديالكم؟ كتمثل واحد 40%. 40%. 40% شي كبير كيخلصوا التحكيم، ولكن حنا عملنا لهم واحد الطلب باش يخوضوا بعين الاعتبار المسافات. المسافات. عملوا المسافات، لان بلاتي عملوا واحد الحاجة مجموعة الوسط، لان هذه انا عملت رسالة واحتجاج، يعني مجموعة الوسط نخبة الرباط الدار البيضاء وازايله، حنا كنا نمشيو، حنا طلعنا كنا نمشيو الوسط، ولكن عبا وزايله. علاش عبا وزايله؟ علاش؟ باش لان تدخلوا l'autoroute، تكون فيها شي تدخلوا. اذا هادو كيمشيو في autoroute، كيمشيو في نهار ويمشيو في نهار، بينما حنايا 3 ايام وخطيرة، يعني داكشي زعما ما كيتصورش. ملي كيعرسوا ماشي كيمشي الجمعة ويجي حتى هنا الصباح، اما اخوان.